عدينا qualification mais صعيبة ياسر مع فريق كان واقف مليح في ال terrain اليوم. راهو Coupe d'Afrique معناها عندها طعم اخر، معناها تصور l'équipe تاع شلف équipe باهيه، ماهيش خايبه، ومعناها بالتاريخ معناها ديما l'équipe ات الجزائرية عندنا معاهم difficulté معناها في اي compétition معناها africaine، كيما Champions League، كيما الكاف. اليوم l'essentiel حققناه نحن اللي ترشحنا وما قبلناش اهداف وماركينا. نصور ماتش باش نبنيو عليه. عملنا entame de match باهيه، عملنا première mi-temps معناها فوق المستوى. deuxième mi-temps صحيح طاح ال volume de jeu شوية خاطر البدن بدا يتعب. تصور fin saison معناها c'est normal، معناها ما عادش البدن يجاوب كما قبل. وكما قلت لك معناها الحمد لله، l'essentiel الترشح نتاعنا. لينا réaction غريبة من public، يعني public ما كانش راضي على مردود النادي الافريقي اليوم. صحيح، ال public معناها كان غاضب اخر الماتش و réaction معناها غريبة شويه. نتصور ترشحنا، قاعدين الاولانيين في البطولة نتاعنا. صحيح ممكن انا نتصور ال réaction هذيا على الماتش اللي فات، كان هما على الماتش اللي فات انا معاهم. نتصور الماتش اللي فات ما كناش في المستوى، عملنا ماتش خايب برشا، mais اليوم يلزم يقفوا معنا. message quoi؟ message يلزم كما قلت معناها يلزم الجمهور هو رقم واحد نتاعنا اللي باش ي protéger نا معناها من برا، باش يقف معنا للاخر ويدز معنا للاخر، ونحن ان شاء الله معناها ما نبخلوا على حتى قطرة عرق باش.